بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. نروح مباشرة للدوزيام بارامتر نتاع الغاز تاعنا سي لو فاكتور دو فوليوم. فاكتور دو فوليوم سي لو فوليوم في لي كونديسيون دوني معناتها تمبيراتور بريسيو دوني على الفوليوم في لي تمبيراتور و لي بريسيو دو سيرفاس، c'est-à-dire volume, la pression au température donnée على le volume تاعنا في لي بريسيو au température اللي راه مثلا ستاندار اللي عندها لي كونديسيون ستاندار نقصد بها معناتها التمبيراتور تقريبا 15.6 ديغري سيس و هذا واحد اتموسفير. بيان سور هنايا في هذه الحالة لي بريسيو ضعيفة نعتبر بلي غاز بارفي زاد يقال وهنا عنده زاد. لو كان دوك نديرو لوا تاعنا عادي معناتها لو كان عندي زوج الاخر تاعنا في الحالتين بي في ايكال ان ار تي زاد هذاك لي كونديسيون معناتها تمبيراتور و بريسيو دوني الزوج بي ا اللي رمزنالو بي ا في ا معناتها هنا في لي كونديسيون ستاندار يقال ان ار تي ا طبعا زاد ا يقال ا زين معناتها لو كان نخرج في هنا واش يساوي وهنايا في ا واش يساوي وندير في على في ا كيما اللوا هذا يرمزولو بي جي بيان سور فاكتور دو فوليوم تخرج لي من الشكل انه بي جي ايكال زاد تي على تي ا في بي ا على بي بي ا على بي. قلنا تي ا ندوها بالكالفن تقريبا 288 كالفن و لا بريسيو ا بي ا واحد اتموسفيريك ولا بالبار ان فيرغيل تقريبا فيرغيل 135 ياك 135 بار وزاد ا بيان سور درنا شحال لأنها قال ا لي بريسيو فابل يكونوا نعتبروهم كوم غاز بارفي. نروحو اوتر بارامتر هي لا فيسكوزيتي. لا فيسكوزيتي معناتها عندي هنا في لا فورس هنايا ايكال لا فيسكوزيتي في الأ سي لير ولا السيرفاس دي في على دي غرا سي الغراديو دو فيتاس. بيان سور لي نجي نخدمو بها حنايا سنتيبواز. دونك واحدة من لي ميثود لي نحسبو بها لا فيسكوزيتي نوتيليزو مثلا هاد اللوا دوني لا فيسكوزيتي رولاتيف ميو جي على ميو جي ان. ميو جي est la viscosité des gaz à pression et température donnée. ميو جي la viscosité des gaz à la pression atmosphérique كون نحكو عليهم قبيل 1,13 بار et la température donnée. معناتها هنايا لا بريسيون اتموسفيريك و température donnée وهنا هادو لي دوني. دونك هنا نحسبو لا فيسكوزيتي رولاتيف معناتها هادي قيمة واحدة نحسبوها ميو جي على ميو جي ان. Donc, les valeurs μg1 peut être obtenues en fonction de la densité et de la masse moléculaire de gaz au moyen de 0,49. 0,49 هذه اللي راهي قدامنا هنايا. La viscosité μg1 bien sûr μg1 قلنا عند la pression atmosphérique et température donnée كيما كنا نحكو هنايا pression atmosphérique et température donnée μg1 نقدر نحسبوها من 4,9 بلا densité و la masse moléculaire. Sur une remarque, dans le cas où ce mélange présente des faibles teneurs en azote ou l'anhydrique carbonique ou l'hydrogène sulfuré, on pourra appliquer les corrections indiquées par la même figure
معناتها اذا كان هذا عندنا اون تونور فابل تاع هادو الان دو ولا السي او دو ولا لاج دو اس، نديرو ان كوريكسيون القيمه اللي لقيناها عن طريق لي زاباك هادو اللي هنايا. دونك نحسبو ميو جي ان، نهز وحده من لي بارامتر ماس موليكولار ولا لا دونسيتي تاعي حسب واش عطاني في ليكزرسيس، مثلا 40 مع التمبيراتور. هنا قلنا تمبيراتور دوني، نقاطعها مع التمبيراتور دوني تاعي اللي مندالي مثلا، ونعاود نقرا القيمه تاع ميو جي ان عند واحد اتموسفيريك اي تمبيراتور دوني. في حالة ما اذا كان متواجد عندنا الان دو مثلا سي او دو ولا لاج دو زو، نهز لا بورسونتاج تاع اللي مدوهولي بالاكزيس تاعي بالمول. اذا كان هذا واحد من الكونستيتيو تاع الغاز تاعنا، اذا كان عندي المركبات تاع الغاز تاعي وكانوا هادو كاينين، نهز لا بورسونتاج اللي مدولي نقاطعو مع لا دونسيتي ونلقى ان كوريكسيون تاع لا فيسكوزيتي بالسانتي بواز، ومن بعد نحسب معاهم هادو لي كوريكسيون مع هاد القيمه اللي لقيناها هنا. باك 410 et 411. 410 la viscosité relative des gaz en fonction de température pseudo réduite. هنا نلقو la viscosité relative ميو جي على ميو جي ان. هنايا عندي لا température pseudo réduite، وعندي هنايا لي بريسيو pseudo réduite، نقاطع لا température مع لا بريسيو تعطيني قيمة تاع لا فيسكوزيتي رولاتيف. وهنا نفس لا باك بصح بالعكس، هنا بدلالة لي بريسيو بسودو ريدويت، معناتها هنا عندي لي بريسيو بسودو ريدويت وهنا عندي التمبيراتور. تقاطع كيف نفس القيمة اللي عندك تقاطعهم مع بعضهم، لا بريسيو بسودو ريدويت مع التمبيراتور بسودو ريدويت، وتلقى مثلا القيمة تاع لا فيسكوسيتي رولاتيف، ومنها نقدر نحسبو لا فيسكوسيتي. اوتر رولاسيون نقدر نحسبو بها الفالور ميو جي ان كيما رانا نشوفو فيها هنايا. لا سوم تاع ميو جي ان اي لا فيسكوسيتي دو ميلانج غازون على بريسيو اتموسفيريك في la fraction moléculaire de constituant I. Mi c'est la masse moléculaire de constituant I كيما في لا رولاسيون هادي. دونك هادي لا فيسكوزيتي. اوتر بارامتر مثلا لا ماس فوليميك، ماس فوليميك في الغاز. بيان سور اذا درنا غاز بارفي مثلا لوا دي ليكواسيون تاع بي في ايكال ان ار تي، ان كيما حكينا قبل قلنا هي ام سور ام سي لا ماس على لا ماس موليكولار. نكتبو بهذا الشكل ام سور في. لو كان نخرج من هاد ليكواسيون ام سور في اللي هي بيان سور رو، واش تساوي لنا؟ معناتها تبقى لي ام، نشوف نكتب فيها ام سور في اللي هي رو لا بريسيو في لا ماس موليكولار على ار تي. اذا كان عندي بيان سور ماهوش الغاز تاعي ماهوش بارفي ريال، صافي نزيدو الزهاد هنايا. دونك نحسبوها لا ماس فوليميك نحسبوها سامبل ابليكاسيون اللوا تاعنا نقدروا نلقوها عادي جدا. بار كونتر في الوي ماس فوليميك فيها عدة طرق وبليزيور دي كوريلاسيون نقدروا نحسبوا بها ولي زاباك. دونك هذا هو لي بروبريتي دو فلويد، معناتها لي بروبريتي د غاز تاعنا في الشابيتر تاع بروبريتي د غاز. هادو هما لي بارامتر تقريبا درناهم باختصار، محبيناش باش نطولوش لي فيديو، راهم دو فيديو فيهم 10 مينيت بزاف عليهم. جيسبر مكنتش نسيت واحدة من لي بارامتر الاخرين. اي ميرسي.